السلام عليكم وعواشركم مباركة. كنتمنى يجي هذا العيد ويلقاكم بصحة جيدة إن شاء الله. المهم نرجعوا الموضوع ديال الحواله. كما كتعرفوا هذا العام كاين الغلا، وهذا الغلا ماشي غير في هاد الحواله، كاين في كل شيء الغلا، في كل شيء، الله يحضر السلامة. المهم بما أن الموضوع ديالنا هو عيد الأضحى، فراه هاد الحواله اللي كتشوفوا هاد الجوج هادو تخادوا ب110، يعني 5500 درهم. تخيل معايا 5500 درهم كانت كتجيب لك عجلة زينة تعيد بها انت وعائلتك. دابا 5500 درهم جابت لك هاد الحواله هادي اللي في الحقيقة ما نقولوش المهم متوسطين ما بيهوش، ولكن صاحبي راه بزاف. راه كنت كتلقى حولي ديال 3000 درهم تبارك الله خير مولانا. ودابا كيف كتعرفوا الظروف هذه فاش كاين العالم ماشي غير المغرب، خلات هادشي يرتفع. ولكن في الحقيقة باش نكون معكم صريح راه عيقوا بزاف، راه يغلى حتى يغلى وراه ما يوصلش لهاد الثمن، خصوصا بحال هادو حشومه.